السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بخصوص الأسئلة الخاصة بالصنفرة، هي الصنفرة بتتجاب منين؟ وإيه الفرق بين أنواع وأشكال الصنفرة؟ صنفرة سفنج، صنفرة بلاستيك، صنفرة جاف، قماش، أنواع وأشكال كده. يعني هل مثلا لازم يكون معايا الحاجات دي؟ مش ضروري على فكرة، عادي جدا. في حاجات بتقوم مكان حاجات في صنفرة زي كده، اللي هي السفنج دي. الحاجات دي بتاعت ايه؟ طيب بالنسبه لاماكن بيع الصنفره، هتلاقيها بتتباع لو انت من مصر، هتلاقيها بتتباع في مكان اسمه العتبه، الرويعي، وسط البلد. كل ده فيه تجار خاصين بالصنفره. وعلى النت، يعني على النت هتلاقي في تجار بتوع بويات، وهتلاقي عند محلات البويات بتتباع. يعني ممكن يكون في بعض الانواع مش موجوده عندك او حاجه، ولكن بشكل عام لا، هي موجوده ومتوفره، هتلاقيها ان شاء الله. ولو في ان شاء الله فرصه نسيب لك في التعليق المثبت او الوصف عن حد يعني بيبيع الحاجات دي، ان شاء الله هنسيب لك، مفيش اي مشاكل. بالنسبه بقى للاستخدامات بتاعتها او ال يعني الاشكال والحاجات دي، عندنا مثلا صنفره قماش، دي في الغالب دي بتكون صنفره جاف، بتصنفر على الجاف. دي صنفره جاف. دي صنفره ميه. طبعا كل حاجه وبيكون ليها يعني في التصنيع بتاعها طريقه. يعني دي بتترش بنظام اسمه الرش المغلق، دي بتشتغل في الميه. دي بتترش بنظام اسمه الرش المفتوح اللي هي على الجاف، علشان خاطر بتلاقي الحبيبات بقى بعيده عن بعضها، علشان خاطر ما يحصلش تجمعات للبودره وانت بتصنفر يعني على الجاف والكلام ده. نيجي صنفره زي كده، دي بيشتغلوا بيها في الفينش، في التلميع، السبوت ريبير. لو هتيجي تعمل مرمى سبوت ريبير، في بعض انظمه دهانات السيارات بتعمل عليها سبوت ريبير، يجي في اخر حرف تنر المرمات يقول لك صنفر بالصنفره ال 2000 بتاعتها واسرق عليها تنر المرمات. وممكن بعد الرش، بعد الفينش، لو محتاج اللي انت تصنفر الورنيش وتلمعه، ممكن بالصنفره ال 2000 بتاعتها او ال 2500 او ال 3000. دي بالميه، دي بتشتغل بالميه، بالبخاخه كده بالميه، وتبدا تشتغل بيها. نيجي كده ننظم الموضوع. يعني قلنا اللي هي الصنفره المائي. نيجي عندنا الصنفره القرص دي. دي بتكون صنفره على الجاف بالمكنه. لكن هل ما تشتغلش بالميه؟ لا، هتشتغل بالميه. لكن فكرتها ان هي يعني صنفره زي دي 400 مثلا، بتركب على المكنه، بتديك الخشانه بتاعه ال 800 بتاع الميه، او ال 600 بتاعه الميه. ليه؟ ولكن ال 400 دي لو مسكتها حطيتها على ايدك كده، او مسكتها على قالب وصنفرت بيها بايدك، لا، الخشانه بتاعتها بقت اخشن من ال 400. ليه؟ هي مصنعه ان هي تتحط على المكنه كده، هو تصنفر، هتديك سطح ناعم. انما لو انت مسكتها بايدك وعملت كده، لا، هتعمل لك طبعا خرابيش اقوى من وان هي راكبه على المكنه. صنفره زي دي، صنفره برده الجاف، بتركب على البلوك وبتصنفر بيها على الجاف ميه. دي صنفره بتكون في الغالب 2000 او 1500 او 3000، بتكون ميه. دي حاجه اسمها سكوتش برايت، بتصنفر بيها كده سواء بميه او من غير ميه. في منها الوان طبعا، الحمراء، الزيتي، الذهبي، الوانها حسب الشركه المصنعه. ولكن بشكل عام الحمراء دي بتكون لقطع الغيار الجديده، رفرف جديد، كبوت جديد، بتصنفر بيها بره وجوه. والرصاصي بتاعتها بتكون للاكسرامات البلاستيك. الذهبي بتكون للاماكن، بتاخد جي مط كده وتصنفر بيها الاماكن اللي هتاخد ورنيش او اماكن السرقه. ولكن لازم طبعا كل شركه ممكن يكون لها لون مختلف، يعني ممكن تلاقي الشركه الحمراء بتاعتها مختلفه، ولكن بشكل عام هي علشان خاطر كده. نيجي صنفره سبونش زي دي صنفره اسفنجيه، بردك بتشتغل، بتعمل بيها سبوت ريبير. في منها خشنات، في منها ميديم بتصنفر المعجون، وفي منها فاين تصنفر الفيلر، وفي منها سوبر فاين تصنفر بردك معاك الفيلر شغال، وفي منها الترا فاين دي بالسبوت ريبير. لو انت مثلا معاك باب هياخد ورنيش بس، بتطفي بيه المزانق بتاعته وممكن تصنفرها كله بيه. طب هل ما تنفعش الاكسرامات؟ لا، تنفع الاكسرامات وتطفي معاك الاكسرامات، مفيش مشاكل. طب انا معيش دي ولا ديت، عادي صنفره ميه او هتقوم بالكلام، او صنفره جاف برضك هتشغل الكلام، مفيش يعني. دي الالترا فاين بتاع دي اللي بتطفي بقى السرقه. ممكن لو صنفره جاف مثلا هتكون صنفره 800 ترش عليها ورنيش، زي ما رشيت على ديت اللي هي الالترا فاين بتاعتها ورنيش، الخربشه بتاعتها ما بينتش، هتصنفر على الجاف بصنفره 800 بالمكنه، برضك الخرابيش مش هتبان. هتصنفر على الرصاصي او الذهبي مع الجي مط، هترش عليه ورنيش، برضك الخرابيش مش هتبان.
نيجي صنفره زي دي في الغالب القماش دي ما بنستخدمهاش في دهان السيارات اصلا، ولكن دي برضك بتكون بتصنفر بيها على الجاف، وممكن تصنفر بيها ناس تشغل بيها على الميه، ولكن هي بتكون في الغالب مصنعه انك تشتغل بيها على الجاف. نيجي صنفره زي كده بردك صنفره، انا واخد بالنا هنا هتلاقي مكتوب فاين، بص هنا مكتوب فاين ازاي، بتكون زي بردك زي دي كده هون، ولكن دي يعني بصراحه ممكن تكون بص بتعمل ازاي، والطبقتين الشركه دي هتلاقي عامله دي النوع زي ده، والشركه دي هتلاقي عامله بردك النوع زي ده. فمش لازم اللي انت يكون عندك كل حاجه، لا هي بتعمل واللي بيناسبه حاجه بياخدها. يعني هل دي مثلا مش هتشتغل مكان ديت، الاثنين هيشتغلوا مكان بعض. يعني عايزين ننوه اهم حاجه في القصه دي كلها، دماغك تكون شغاله وهي تعرف توظف الحاجه بشكل سليم. فبشكل عام يعني يا رجاله اي حاجه هتشتغل مكان اي حاجه ان شاء الله مفيش مشاكل. اهم حاجه يعني تكون محضر دماغك في القصه دي. يعني على سبيل المثال مثلا الانظمه الخاصه بدهان السيارات، يقول لك من مراحل تنزيل المكسور المعجون، يقول لك اشتغل من صنفره 80 لغايه 320 وتبدا اللي انت تدرج، وما بين كل درجه والتانيه حاول اللي انت ما تزودش عن 80 او 100 درجه. بمعنى اللي احنا لو بنصنفر بصنفره 100 مثلا، يعني دي صنفره معانا 100 اهي، صنفرنا المعجون ب 100، المرحله اللي بعديها كام؟ اروح اصنفر بصنفره 400 مثلا؟ لا، ال 400 مش هتشيل مكان الصنفره ال 100. ال 100 درجه بقى يعني ازود 200، امسك ورقه صنفره 200 وابدا اللي انا اصنفر بيها. طب لو صنفرت بصنفره 300 ايه اللي هيحصل؟ مش هتشيل خشانه ال 200. لكن لو انت ركزت معاها ومعكش ال 200 مثلا هتعمل ايه؟ يبقى هتجيب الصنفره ال 300 هتضطر تضرب اكتر من ورقه صنفره، هي هتشيل لكن هتاكل معاك ايه؟ ورق صنفره اكتر. وعايزين نوضح حاجه، مش معنى ان انت مسكت الصنفره ال 100 وصنفرتها اللي انت هتخش بال 200 اللي خلاص اللي انت كده شلت خربش ال 100، لا، ما انت ممكن ما تصنفرش بال 200 كويس. فاهم حاجه اللي شغال نفسه تكون دماغه وعينه حاضره مع الموضوع ده. وكنا الكلام ده وضحناه قبل كده في الفيديو بتاع البداره او الجاب باودر، البودره اللي بتنزل في الخربشه بتاعت دي لما تيجي تصنفر المرحله اللي بعديها بيكون اكسيد اسود بينزل يقعد في الخربشه اللي عملتها دي. ادام الاكسيد الاسود ده موجود معنى كده وانت بتصنفر بال200 ان انت ما تخلصتش من الخربشه بتاعت الصنفره ال100. معيش صنفره ميه تشغل دي الميه تشتغل معاك، لكن تكون عارف ان الخشانه بتاعتها يعني الصنفره ال100 هنا، الصنفره ال100 هنا اهو، الخشانه بتاعتها وانت ماسكها هتكون حاده عن الصنفره الخاصه بالميه، فتنتبه لحاجه زي دي. وزي ما قلنا اهم حاجه تصنفر وتشيك ان الخرابيش اتشالت. ادي الموضوع كده يا رجاله. وزي ما اتفقنا اللي حابب بقى الصنفره ويجيبها هتلاقوها ان شاء الله في وسط البلد، وان شاء الله هسيب لكم في الوصف والتعليق المثبت اللي حابب يعني يتواصل مع حد بيبيع الحاجات دي، واللي عنده اضافه يسيبها في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.